عمك ولا ولد عمي انا. ما عنديش ولد عمي انا. شحال داير هاد الخريف اخويا؟ هذيك 34. ما تبيعش. 34 تبارك. تسير بحال هذاك، خلينا نشريو مع السيد. هل العفريت انا البويشي. كيضحك. ها هو العود ديالو. هذا عيد عيدك هذا تا غادي لك البشغوط ولا نبقى نبيع في النفاخه. السلام عليكم. حنا دابا جينا هذا الدري كيبيع الفساق، بغى يقول لنا شي كلمة. الاخ، ممكن تقول لنا الفصه واش طايحة ولا؟ مرحبا خويا عياد. الفصه اليوم طايحة طايحة بزاف. اليوم عطاونا هاد الفصه، راه عطاونا فيها 600 ريال. يعني ملي يكون الفصه طايحة خاص الخروف تا هو يطيح. يحاول راه خاصو يطيح. حتى بحال هذا قويله الشي قدام كيقول 130 130 130، شكون اللي غيشريها حوالي 130؟ او الحولي راه خاصو يطيح، راه غالي بزاف. الدرويش مسكين راه غياكل العصا. ياك. باش غيشري هاد الحولي 130؟ باش غيشري؟ بصح. شي كريسي. الاخوان، الفصه راه طايحة، الفصه الخير موجود، الشتا سابق، يعني الحولي خاصو يكون طايح شوية. جلبانه هي، تعال قرب لي جلبانه. قرب لي جلبانه. ها انت جلبانه. ها النيح ديال الفصل. ها جلبانه، هاي جلبانه، ها هي 500 ريال اللي عطاونا. علاش هاد الحولي داير 130؟ خاصو يطيح شوية. خاصو يطيح، راه خاصو يطيح الحولي. عندنا 100 بحال. شحال طالع فيه؟ طالعين فيه 90. انت اللي طوالك قدف وسيره صح. قدفوا بلا فلوس. واخا مخطيه غاسي خلصك الله اسير يصور الدقيق. سهل اسيدي. شحال داير هاد الخير؟ 86. ها 86، ها تلاوين حي بلارك، ها 86. شحال عطي لك الرئيس؟ 106. 106 مليح. قول مليح. 106 والمليح. انت اللي فرفض ولا هو اللي فرفض؟ انا اللي فرفر. هذا راه سيدي راه فرفض. غدور ولا غندور امك على راسك. ان شاء الله يسهل لك. وكما كتعرفوا الاخوان، هنا في جماعة المقل كاين الرخاء وكاين الغلم، كاين الخير موجود هذا العام ان شاء الله، كاين كل شيء غيعيد وكل شيء غيكون شي بخير ولا خير، واللي كيبيع ناشط واللي شاري ناشط وكل شيء ناشط وكل شيء ديال الله، والله يسهل على الجميع. ايوا هذا كيلعب كاراتيه، هذا قوت شوية، هذا مقوت شوية. سير الله يوكلوا لك بالصحة والراحة، الله يحفظك. لا تسير ياك، سير الله يحفظك. واخويا ها هو واحد الله جاي مدخل، تعالى تعالى. السلام عليكم الاخوان، حنا كنتواجدوا في جماعة مطر. هذا الدوار عندنا راه هو الشيء، ذاك هو الدوار عندنا. وتحياتي الناس ديال الجمعة، وتحية الناس ديال ولاد جرار، وتحية الناس ديال دكاله. والخير راه موجود، الثمن راه كاين، كاين الثمن في مستطاع الدراوش. الثمن راه ماشي بحال ذاك العام، هذا العام كاين شوية الرخاء وكاين المليح والخير راه موجود. راه هو النيني في ناور شي. تحياتي لكم وتحياتي لجميع المتابعين ديال عياد الدرقاوي. المهم غتعيشوا معنا اجواء زوينة هنايا في الرحبه، السهل عليكم. اش كدير هنايا في الرحبه؟ جينا نبيعو ونشريو. اش كتبيع وتشري؟ خروفات حولي ديالك. اش كتبيع تبيع وتشري؟ وانت منين خرجت انت؟ من خرجت. اش كدير هنا؟ اسمح لي اخويا الله يرحمك. وصوتوا اش كيدير هنايا؟ ولد عمي هذا راه، ولا ولد عمي انا. انا ما عنديش ولد عمي انا. شحال داير هاد الخريف اخويا؟ هذيك 34. ما تبيعش. 34 تبارك. تسير بحال هذاك، خلينا نشريو مع السيد. هل العفريت انا البويشي. اش كدير ثاني؟ كنبيعو ونشريو. تتقول زيد انت فكو. بارك الله. انت ما تبيعش وتشري. سير اخويا بحالاتك، دعيناك الله اخويا. انت شفار ولا اش داخل دير هنايا الرحبه؟ اش داخل دير الرحبه؟ هذا شفار. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. الله يحفظكم. مباشرة في جمعة المطل، تحية للناس الجمعة، تحية للولد راه مع صحيبها.